غسان مخيبر، هلا وصلنا لفقرة ال zapping بالايد ولا 10 على الشجرة. رح نشوف فيديوهات طريفة من اليوتيوب. okay؟ ماشي. يعني بنرجع بنسألك أسئلة عن الموضوع، شو رأيك؟ عظيم. يلا. هو كلهم على فوق اللي شفتهم ناجحين بإفادات. ماشيين اكيد اكيد ماشيين على طرقات لبنان، لانه كلها جوار وصلت لهم على طبه. كان ما هول الفانات، هول الفانات اللي بيطلعوا الناس وبيسوقوا هول السواقة وبيسببوا بمقتلهم يعني. مزبوط، وبيسوق كمان المساجين على حبوس. مشكلتك كمان ذكرني، هودي معودين منهم ما هيتهم لبنانيين، مش هيك؟ بلا لبنانية بفتكر. لبنانيين مصيبتك مش معودين، ما في نقل مشترك. ما في نقل مشترك، بس في نقل خاص، في اوتوكارات، يعني. اوتوكارات وفي الفانات. على كل حال هلا.